الدعارة المنظمة هي الدعارة اللي تخضع لقواعد خاصة، قواعد إدارية صحية أمنية موجودة في الجزائر. موجودة في الجزائر وهي كانت دائما موجودة. موجودة في الجزائر وهي كانت دائما موجودة. موجودة في الجزائر وهي كانت دائما موجودة. أولا تقنن، تقنن تنظم هذه للأسف يقولوا جريمة، الجريمة يعاقب عليها القانون، ولكن في واحد الوقت كي كانت مقننة ومنظمة، كي كانت مقننة ومنظمة، كي كانت مقننة ومنظمة ومراقبة، كانت وكأنها تمشي بطريقة عادية مسطورة ومراقبة. ثم تطورت الأمور وبدأت هذه البيوت الدعارة تنتشر عبر الجزائر. كاين منهم معروفين ومعروفين جدا، نتاع بالسكرة، نتاع سكيكدا، نتاع عنابة، نتاع وهران، ايش باس. وكاين كذلك بعض البيوت دعارة اللي ما زالت إلى يومنا هذا موجودة ومعروفة، تندوف، بشار، هذو كلهم بيوت دعارة كبيرة جدا ومعروفة. لأنه هذا الموضوع أونالجيري داروه أن تابو وعملوه تابو وهو يتفاقم وهو موجود بيناتنا، موجود. الدعارة موجودة في الجزائر ومؤخرا فعلا تفاقم. إذن يغي كاناليزاسيون دو لا بروستيتيوسيون في هذه البيوت، يتكلموا عليها ويقولوها مقننة أو مراقبة، لأن هذه البيوت كانت تخضع لرقابة صحية، لرقابة أمنية النساء اللي يخدموا فيها، ولرقابة اجتماعية. بيوت موجودة تخدم فيها النساء بإرادتها أو رغما عنها. الدعارة العشوائية كيف المنظمة كيفاش كاين تسريح يسميوه لا باتونت. هذا التسريح الولاية هي اللي تعطي، يعني الوالي هو اللي يشرف على هذه الوثيقة اللي تسمح بفتح هذا البيت.